أما في كندا فتنتظرك رحلة من نوع آخر على متن قطار ذا كونديان الذي يربط بين تورونتو وفانكوفر. 4 أيام من السفر تقطع خلالها آلاف الكيلومترات عبر الغابات الكندية، السهول الواسعة والجبال الصخرية المغطاة بالثلوج. مقاعد القطار تتحول إلى نوافذ ضخمة تتيح لك مشاهدة مشاهد بانورامية لا تصدق. قطعان الغزلان التي تركض في البراري، الطيور التي تحلق في سماء لا نهاية لها، والغابات التي تمتد كأنها تغطي نصف الأرض. الرحلة هنا تعلمك معنى الشسوع، وكيف يمكن للطبيعة أن تجعلك تشعر بالصغر والدهشة في آن واحد.